السلام عليكم الاولاد والبنات، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله، ومرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. اليوم الدراري غادي نمشيو نشوفوا شحال تيربحوا من الفلوس الروابا هنا في الطاليان، في لابواتات والديسكوتيكات. ها هو التليفون بدا تيصوني، انا ما عرفتش، انا وديما ديما كنبدا نسجل عاد تيجيوني الميساجات. ايوا الصبر الصبر. كيف déjà قلت لكم الدراري، انا عندي واحد la chaîne هنا في يوتيوب بالطاليانيه، وكنت درت واحد الفيديو شحال تيربحوا الروابا الطاليان في la boîte، الديسكو. كنعرف شي دراري تيخدموا في الديسكو، في la boîte، وواحد صاحبي قديم كان خدام في واحد الديسكو، وفي هاد la boîte هو كان مكلف بالروابا، كان تعيط على الروابا، تتفاهم مع الروابا على الثمن، تدبر لهم اوتيل فين ينعسوا الليله. المهم هاد الدري هو اللي كان تيتكلف بالروابا، كان تيدوز لهم الفلوس. وواحد النهار قلت لي اسمح لي اخويا، ممكن تبارطاجي لي الاثمنه ديال الروابا وندير عليه شي فيديو؟ والدري الله يسهل عليه بارطاجا ليا الاثمنه ديال الروابا الطاليان. واليوم غادي نمشيو نشوفوا شحال تيربحوا الروابا في الطاليان. هادي غنبين لكم شحال تيربحوا في ليلة واحده، ليلة واحدة شحال تيربحوا فاش يمشيو يغنيو في la boîte، الديسكو. هادي الدراري هي la chaîne ديالي القديمه. ناري الدراري، شوف شوف شو ال classe، شوف شوف شو ال classe. عرفتي من شحال هادي ما ضربت شي قميجه، خاصني نرجع نضرب شي قميجات. المهم الدراري، فاش نوريكم لي الاثمنه اللي غادي نوريكم و les informations اللي غادي نبارطاجي معاكم، زعما ماشي شي حاجة خيالية ولا جبتها بوحدي من راسي. انتم الدراري كيف كتشوفوا في الفيديو، ها هو كاين واحد الطرف، هذه هي الايميل اللي كان بارطاجي لي هاد الدري صاحبي. وفي هاد الايميل كيف كتشوفوا الدراري، كان هاد الدري صاحبي تيهضر مع واحد l'agence اللي كتكلف بالروابا. l'agence سميتها تاوروس، واحدة من اكبر agences ديال الراب هنا في الطاليان، وواحدة من اكبر الشركات ديال الموسيقى هنا في الطاليان. كيف كتشوفوا الدراري انتم، هاد الدري صاحبي كان تيهضر مع هاد l'agence على حساب واحد rappeur سميتو ارنيا. كيف كتشوفوا هي هنا السمية ديالو ارنيا، وتسنى نكبروا هادشي الدراري. وكيف كتشوفوا الدراري، هذيك الساعة ملي كان تيهضر معاهم، هاد l'agence جاوبت هاد الصاحبي. هاد l'agence قالت لا بغيتو ارنيا يجي يغني عندكم، خاصكم تعطيونا 5.5 K، 5500 اورو تقريبا، بحال 55,000 درهم، 5 مليون مغربية ونص. هادي هي الايميل. هذاك الشيء اللي غادي نقول لكم راه صحيح، ماشي شي حاجة جايبه من راسي. هادي فاش نبين لكم اللي هذاك الشيء اللي كنقول تا كنمشي نقلب عليه مزيان، كنتاكد لي هذيك l'information راه صحيحه، عاد كندير عليه الفيديو الدراري. يلا الدراري نمشيو نشوفوا شحال تيربحوا الروابا هنا في الطاليان. بقاو معايا في الفيديو. علاش الدراري الاخر، والله الا تا الاخر الدراري بقاو معايا في الفيديو، والله الا تسطيو الدراري، تقولوا كيفاش من مور هذا الفيديو الدراري غتلاحوا كلكم من الراب من الاخر الدراري، عرفتي شي ثمن خيالية. يلا نبداو بالفيديو. allora هذا الفيديو اللي كنت كنشرح فيه. المهم الفيديو الاخر ها هو الفيديو. ناري الدراري، شو الحطه كيف دايره. عرفت الدراري الذكريات، نار الطربوش تا هو، السناسل، السنسله ديال طانطروبا. ولكن الدراري الصراحة ال style ديالي تبدل بزاف. عرفتي دابا لا بغيت نرجع نلبس هاد الحطه والله لا نحشم الدراري، ما نقدرش نرجع بهاد ال style القديم. ولكن ناري على الذكريات الدراري اللي كانوا عندي، شحال تبدلت، ما كانش عندي هاد اللعيبة ديال كادو. لا شحال من حاجة تبدلات الدراري. الدراري كانوا تيقولوا لي نبدل ال style ديال اللحية، ما جاتش معايا الصراحة، كاع ما كانت جات معايا، ما عرفت علاش كان كنبقى ندير هذيك الساعة. لا والله لا تمريضين، والله لا تمريضين. هذه هي ال intro ديالي القديمة الدراري، نار الذكريات الدراري. هذا هو باش زوين اليوتيوب الدراري، كتبقى تسجل فيديو وتبقاو الذكريات، هادشي زوين الدراري. غنبداو بال rappeur الاول. Entro nel club, yeah, senza la gang, yeah. Non faccio flex, fanno foto con i flex. هاد ال rappeur سميتو ساموراي جاي، واحد rappeur من مدينة ديال ميلانو. وتصوروا معايا الدراري، هاد ال rappeur غير فاش يمشي يغني ليلة واحدة في الديسكو la boîte تياخد ما بين 2500 اورو حتى 3000 اورو، تقريبا 2 مليون ونص مغربية حتى 3 مليون مغربيه، 30,000 درهم. تصوروا معايا الدراري الاثمنه خياليه. هذه ليلة واحده، ليلة واحدة الدراري، الهربه. On your mic e dico cambio domani ma non parto mai. Ho mie idee, sto stand by dentro in sala. Ora passiamo هادو الدراري واحد rappeur من المدينة ديال روما سميتو ليون فاون، ويلا نمشيو نشوفوا شحال تيربح الدراري. 3500. هانتوما الدراري، هاد ال rappeur فاش يمشي يغني ليلة واحدة تيربح 3500 اورو. يلا تسطى انت. Voi siete babbi, tra nonno nanni e i teletubby, i bambi e i sette nani. Il 3 è 1 هذا الدراري واحد rappeur خر تا هو من روما سميتو إلتري، و déjà درت معاه واحد ال interview صغيرة شحال هادي في la chaîne ديالي في اليوتيوب بالطاليانيه، la chaîne ديالي ديال اليوتيوب بالطاليانيه. ويلا نمشيو نشوفوا الدراري شحال تيربح هاد ال rappeur في ليلة واحده. I rapper che spaccano con la S maiuscola emersi recentemente e chiede 5.000 euro per يلا الدراري، هاد ال rappeur تيربح 5000 اورو. يلا الدراري، 50,000 درهم في ليلة واحده. يلا، 5 مليون مغربيه، تبارك الله الدراري. un live. Siamo cresciuti con niente, non voglio morire con niente. Scappo da giù. Il prezzo del هذا الدراري واحد rappeur من ميلانو سميتو باكي. الا كنتو كتمسكوا البيبي جانغ سيمبا لارورا تكونوا déjà كتعرفوا. ويلا نمشيو نشوفوا شحال تيربح هاد ال rappeur في ليلة واحده. هاد rappeur الدراري باكي تيربح 5000 اورو في ليلة واحده. Faccio da solo, da solo. Sono l'etichetta, sono io il contratto, sono io da solo. Il prezzo listino هذا الدراري واحد rappeur من مدينة ديال فيرونا سميتو جاميل، هو نصو ايراني ونصو طالياني. déjà دار واحد ال feat مع البنج في ال track Come la Francia. Tuta di Nike, tuta Adidas, tutti savage nel mio entourage. La صلنا حتشقنا نورنا بينا في الماروك وعجبنا دول بسباب. لا كنتو كتمزكوا البنج déjà سمعتوا لي، وتا هو دار واحد feat مع بيبي جانج. يلا نمشيو نشوفوا شحال تيربح هاد ال rappeur. 8.000 euro. هاد ال rappeur تيربح 5000 اورو ليلة واحدة تا هو. Bene fratello, luccichiamo questi rappers, li uccidiamo, questa scena è la Il rapper con l'identità sconosciuta هذا الدراري واحد rappeur من روما سميتو جونيور كالي، واحد rappeur طالياني، وتا هو بحال الشكل ديال الفرده ما تبينش الوجه ديالو، وجهو ديما مغطي بواحد الماسك. تا هو déjà تلاقيت مع الدراري، وواحد مرة كان مني كان لاح اول البوم ديال ال carrière ديالو، كانوا عيطوا علينا، طلعنا الحفلة ديالو، كندير واحد الحفلة في ميلانو، مشينا لتماك تلاقينا مع بزاف الروابا ديال الطاليان. وهانتوما الدراري شوفوا شحال تيربح هاد ال rappeur في ليلة واحده. Concerto chiede la cifra di circa 5.500 تيربح 5500 اورو. euro. Mi capiranno solo dopo la mia morte, quindi mi sparerò in testa prima di sperarci troppo. Mi 2002. هانتوما هادي واحد rappeur طاليانيه، بنت، واحد البنت، هاد البنت كتربح 6000 اورو في ليلة واحده. Euro dopo un live. Pani ingordi, io mi coordino, compilo il bordero, continuo scapperò dalla vita che mi Il prezzo di Eminem هذا واحد rappeur اخر كنعيطوا عليه الامينم. عرفتي الدراري ديما تلقى يزربي في التراكات، تلقى يدير هذاك الشيء ال extra beat بحال ديال امينم. يلا نمشيو نشوفوا شحال تيربح هذا ال rappeur. هانتوما الدراري، شو شو تصوروا، شو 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 الاخر الدراري، هانتوما تيربح ما بين 6000 اورو حتى 8000 اورو. يلا، 80,000 درهم، 8 مليون مغربيه. يلا بقات تخدم العام كامل والهربة الدراري. وان شاء الله ان شاء الله حتى حنا نديرو الفلوس، كلشي قريب عند الله. Che fa più luce il polo nord e sei che ho detto, anzi no, ho fatto due sogni, ho detto Il gruppo più acclamato هذا واحد ال groupe ديال الدراري سميتو FSK ساتيليتي، ويلا شوفوا معايا شحال تيربحوا في ليلة واحدة هاد ال groupe. يلا، هاد ال groupe تيربحوا 7000 اورو في ليلة واحده. Business class, poi fa princess, chiude una tu business, no quindi è una bitches. Penso Il rapper napoletano che ha avuto un grosso هذا واحد ال rappeur سميتو جوليير من المدينة ديال نابولي، وتا هو déjà دار شي فيتات مع بيبي جانغ وسيمبا لارو. يلا نمشيو نشوفوا شحال تيربح هاد ال rappeur. هاد ال rappeur تيربح 7 مليون مغربيه، 7000 اورو. 7.000 euro. Mi sento così lontano dalla moda, mi sento bene al massimo della forza, io faccio bene finché non mi ritorna. هذا واحد rappeur من المدينة ديال ميلانو، وهاد rappeur تيربح 8000 اورو في ليلة واحده. Solo sulla tangenziale, non credo ai discorsi, credo più. Il nostro carissimo Izzy هذا الدراري واحد ال rappeur طالياني من المدينة ديال جينوفا. وخاصكم تعرفوا الدراري، واحدة من اشهر تراكات ديال هاد ال rappeur، ال vidéo clip ديال ال track سجلوا في المغرب وسميتها الشيك. Bandire di tavole, strade, sparire, tornare, fuggire, morire per vivere meglio per وال track واحدة من اشهر التراكات ديالو، كاع الفيديو دارو في المغرب. يلا نمشيو نشوفوا شحال تيربح هاد ال rappeur في ليلة واحده. تيربح 8000 اورو تا هو. 8.000 euro per una serata nei locali. Sto stronzo nacque nel 79 in mezzo al Tevere. Ci metto la mia intera vita in questo. La grande leggenda هذا الدراري واحد rappeur سميتو نويتس ناركوس، من المدينة ديال روما. هذا ال rappeur محترم بزاف هنا في الطاليان، وواحد من اكبر رواب هنا في الطاليان، وكاع الدراري تيحترموا. علاش؟ الدري واعر واعر في الراب. وشوفوا معايا شحال تيربح من الفلوس. 10.000 euro. 10,000 اورو في ليلة واحده. يلا 10 مليون مغربيه. يلا تسطن تفرقع، صح راسك مع الحي الدراري. ان شاء الله، ان شاء الله حتى حنايا نديروا الفلوس ان شاء الله. كلشي قريب عند الله الدراري. انتوما ديروا فلوس حلال، ما عمركم عي وياكم تقربوا الحرام وياكم. Euro. شكون هادي؟ واحد المكالمه. ها انتم قلت لكم الدراري، المكالمات، الميساجات، كلشي تيجيوني. Pronto؟ Sì, pronto, sono Enrico di Eolo. Sì, cioè, perché in pratica, cioè, adesso sto per inserire una nuova carta e un'altra domanda, perché in pratica, se non sbaglio. Sì, ok, grazie mille. Buona serata, buon lavoro, buona serata, salve. انتم الدراري وديما ديما كنجي نسجل الي تيصوني عليك، تيصيفط لك ميساجات، وديما الدراري. المهم هاني يعني ماشي مشكل، رجعوا الفيديو ديالنا. La grande leggenda romana costa sui 10.000 euro. Molti si reso conti, unisci punti, ponti pericolanti, dici tutti, non si voglio miliardi, dasci chi. Una delle leggende هذا واحد rappeur من نابولي سميتو كليمنتينو. شوفوا معايا شحال تيربح من الفلوس. Live per 10.000 هاد rappeur تيربح 10,000 اورو. Auto blu, corro con il mio fra. Lei messa lì, io messa là. Il prezzo listino هاد rappeur سميتو شيفا، ولد ميلانو. Déjà هضرت عليه في الفيديو شنو طرا ما بين بيبي جانج وروندو دازوزا. Déjà هضرت على هاد rappeur في هاد الفيديو. اللي باقي ما شافش هاد الفيديو الله يسهل عليكم، سيروا تشوفوا هاد الفيديو. يلا نمشي نشوفوا الدراري شحال تيربح هاد rappeur في ليلة واحده. تا هو تيربح 10,000 اورو في ليلة واحده، 10 مليون مغربي. Dopo aver mangiato هذا واحد rappeur من المدينة ديال فاريزي في الطاليان الشمال. ومشيو نشوفوا شحال تيربح هاد rappeur. هاد rappeur تيربح 10,000 اورو في ليلة واحده. Pronta a darmi in pasta gli squali con il mio pasto di cali adulti vogliono rubare in casa dei ladri. Per adesso il prezzo هذا الدراري واحد rappeur سميتو تادوا من المدينة ديال جينوفا، وتاوا دار شي فيتات مع بيبي جانج، سيمبالارو. هاد rappeur تيربح 12,000 اورو في ليلة واحدة في الديسكو la boîte. يلا تصوروا معايا الدراري، غتمشيو نتوما تغنوا ليلة واحدة تدخلوا هاد المبلغ. تبارك الله تبارك الله الدراري. Troppi, belli ghiotti, beringotti, nei capelli nei cappotti, Mary Poppins. Il rapper che viaggia ها هو الامينيم طالياني الدراري، هذا سميتو ماد مان كنعيطوا عليه. تا هو امينيم، تا هو تيقي يزرب بزاف بالهضره، تيقي يدير ال extra beat، بعد مرات كاع ما كتعرف شنو تيقول بهذيك السرعة اللي تيغني بها. وشوفوا معايا د rappeur تا هو شحال تيربح في ليلة واحده. Partecipa alle serate per 12.000 تا هو تيربح 12,000 اورو في ليلة واحده. Del ritornello, la mia voce è un grimaldello, ad ogni rima apre di più il tuo cervello. Che punto Invece هاد rappeur تا هو من مدينة ديال روما، وتا هو من واحد من اكبر رواب هنا في الطاليان، ومن اقدم رواب هنا في الطاليان. و ها انتم الدراري شحال تيربح هاد rappeur في ليلة واحده. Il suo prezzo gira intorno ai 15.000 يلا هاد ال rappeur ليلة واحدة تيمشي يغني ليلة واحدة تيربح ما بين خمس. 15000 اورو حتى 18000 اورو، 180 الف درهم. يلا تصوروا معايا الدراري، هادشي خيالي الدراري، الهربه الهربه. احد الدراري، نسيت نقول لكم هاد الفيديو الدراري درتو في 2000 و 2020، الوقت ديال كورونا. وكيف عارفين الدراري، دابا راه دازو 4 سنين، وهاد الاثمنه اللي كتشوفوا تقدر دابا شي روابا تيربحوا اكثر من هاد المبلغ اللي كنوريكم. ولكن هاد المبلغ اللي كنوريكم دابا راه بزاف الدراري، هاد المبلغ راه بزاف. تصوروا دابا معايا شي روابا من هادو راه تيربحوا اكثر من هادشي اللي كنوريكم. هادي غير la base، هادي غير la base. Fino ad arrivare anche a 18.000 euro. Troppo flow mi han trovato dentro il cesto. No, sei uno zero fra, non vali manco mezzo. Il tunisino هاد rappeur تكونوا تعرفوا، شي واحد منكم راه تكونوا déjà كتعرفوا، سميتو غالي، هو تونسي. وتاد rappeur كان من اول روابا اجنابه هنا في الطاليان. تصوروا معايا rappeur تونسي شحال تيجيب في ليلة واحده. نمشيو نشوفوا. هاد rappeur تيجيب، غالي تيمشي يغني ليلة واحدة في la boîte، في الديسكو، تيجيب تدي مع الدار 20 ألف أورو، 20 مليون مغربية، 200 ألف درهم. يلا. Fatto strada. Soltanto le ho visto le lacrime. Capo Plaza. هذا واحد rappeur من المدينة ديال ساليرنو، الجنوب ديال طاليان حدا نابولي. و déjà تا هو دار شي فيتات مع كابو بلازا. كابو بلازا، كنهضروا على كابو بلازا وقلت لكم déjà دار فيتات مع كابو بلازا. بغيت نقول كابو بلازا déjà دار شي فيتات مع شنو سميتو، ما تيجينيش السميه، مع سيمبالارو وبيبي جانج. يلا نمشيو نشوفوا شحال تيربح. تيربح ما بين 20 ألف أورو تل 22 ألف أورو في ليلة واحدة. No, non posso fare finta che ad un mito sono meno incattivito, è colpa della svolta. Proprio vero che non sono. Il prezzo listino di emissione هذا الدراري واحد rappeur تا هو من، انتم قلت لكم الدراري كاع المكالمات تيجوني كنسجل. الو ايوب، وفين amigo؟ هاني انا في البيت. بقى كاينه l'algérienne، كاين la tunisienne، المصريه، اللي بغيتي كاينه، كلشي كاين. بغيتي شو كنت تلفت على الهضره، شنو كنت كنهضر؟ على ايميسكيلا. ايميسكيلا واحد من اكبر رواب هنا في الطاليان، ولد ميلانو. يلا نمشي نشوفوا شحال تيربح هاد rappeur. تيربح ما بين 20 ألف اورو حتى 25 ألف اورو. Piacere, mi chiamo Fibra, lei è la mamma, lo so che sua figlia a 16 anni è già una cagna e gira in classe. Ora siamo con la هاد الدراري من واحد من اكبر روابو، اقدم رواب انا في الطاليان، و déjà هضرت عليه في الفيديو، روندو دا سوزا، دخل الاسلام، واحد rappeur طالياني اللي تيقولوا الاسلام، déjà هضرت عليه في هذا الفيديو. وفابري فيبرا تا هو déjà دار شي feat مع بيبي جانج، هذيك ال track اللي ولات مشهوره، تيقول لك in Italia pistole macchine in Italia. هذيك ال track راه هو داير مع بيبي جانج. ويلا نمشيو نشوفوا الدراري شحال تيربح هاد rappeur في ليلة واحدة في الديسكو، في la boîte. انتم الدراري، 25.000 هاد rappeur تيدخل 25 الف اورو ليلة واحده. Tutto il locale come se fosse normale. Metto quattro collane come se. Gue Pequeno. تهذا من اقدم روابا هنا في الطاليان، وواحد من دوك روابا اللي طلعوا ال niveau ديال الراب هنا في الطاليان، سميتو غوي بيكينيو. وهانتوما الدراري نمشيو نشوفوا شحال تيربح حتى هو في ليلة واحدة في الديسكو. هانتوما الدراري تشوفوا شحال تيربح هذا ال rappeur. Per un prezzo di rullo di tamburi 25.000 تيربح حتى هو 25 الف اورو في ليلة واحده. Rossa la mia guida è sport, la tua tipa è sport. Non fare più il E adesso ragazzi هذا واحد rappeur تيعيطوا لي مراكش، واحد rappeur تيعيطوا لي مراكش، هو طالياني، هو طالياني الدراري، سميتو مراكش مراكش. وهذا rappeur مع دابا تيبان بحال شي مغربي، بحال دابا لا كنتي في الزنقة ويبان لك دايز، تيبان لك شي مغربي دايز، تيشبه بزاف المغربي، عنده ديك الملامح ديال المغربي. ومن تماك من صغرو الدراري تعيطوا ليه مراكش مراكش، ولا هو مغربي وراه طالياني مسمي مراكش. وتا هذا من اكبر روابا في الطاليان. يلا نشوفوا الدراري شحال تيربح. La bellissima cifra di 20 ليلة واحدة الدراري تربح فيها 28 الف اورو، 280 الف درهم، 28 مليون مغربيه. يلا الدراري والهربة الدراري وتسطا. ان شاء الله حتى حنايا نديرو la moula، حتى حنايا نديرو ان شاء الله الاورو ان شاء الله. الدراري كلشي قريب عند الله. مراكش تدخل 28 الف اورو ليلة واحده. يلا نضربوا الحساب الدراري، نضربوا الحساب. هذا فاش تيمشي يغني في الديسكو في la boîte، نخليو كاع داك ال business اللايفات. تصوروا معايا دابا هذا تيمشي la boîte الديسكو يغني، نديرو حنايا في شهر واحد، شهر واحد مراكش غادي يمشي يغني، نديرو مثال نديرو يمشي يغني 15 مرات في شهر واحد، يمشي يغني 15 مرات. يلا شوفوا معايا شحال يدخل هاد ال rappeur. نديرو حنايا 80,000، شتو الدراري؟ 80,000 نضربوها على 15,000، على قلت انا 15,000 نضربوها على 15 يوم. شتو الدراري؟ انتم الدراري هاد rappeur تربح 420,000 اورو في شهر واحد. هاد rappeur يقدر يدخل في شهر واحد، قريب شي غنية 15 مرات في الديسكو la boîte، تيدخل تقريبا نص مليون ديال الاورو. يلا تصوروا معايا الدراري تمشي 15 مرة تيمشي يغني. او تبارك الله الدراري، تبارك الله، خاصنا كلنا نتعاطاو للراب. وثاني حاجة الدراري، المهم، هنا الاثمنه اللي شفتوا الدراري كيف قلت لكم، هذا الفيديو قديم ديال دابا راه داز شي 4 سنين، تقدر دابا شي rappeur تيربح اكثر. مثلا هاد مراكش 4 سنين اللي داز كان تيطلب 28 الف اورو، دابا راه يقدر يطلب اكثر، يقدر يقول 30,000. وكاين شي روابا مثلا في la boîte والديسكوتيكات الكبار، كاين شي روابا تيطلبوا حتى 40,000 اورو. وهادي la boîte الديسكو الدراري، la boîte تيمشي يغني في هاد المحلات الصغار. وعاد كاين الكونشيرتات ال live تماك الدراري، في ال concert وفي ال live، فين تيتجمعوا بنادم كتر، وفين بعد مرات تيعمروا terrain ديال الكره تيعمر كامل. تماك الدراري روابا تيربحوا كتر على la boîte. دابا la boîte تيمشيو سهره واحده، تكون شوية ديال الناس. المهم الدراري، فاش تعرفوا شحال تيربحوا الروابا هنا في الطاليان. يلا الدراري، نتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، وشكرا بزاف الدراري على ال support ديالكم، شكرا بزاف الدراري، الله يسهل عليكم، شكرا بزاف. ونتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم والله يسهل عليكم الدراري. دعموا معايا وعاونوني فاش نطلعوا هاد la chaîne، وان شاء الله نديروا شي محتوى واعر لا بغى الله ان شاء الله. وحنا غير الدراري لا بغى الله ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي. نتمنى لكم دوزوا نهاركم مبروك، والسلام عليكم.